Salam alaikum, qui est la base, Bekher. Alors, Inch'Allah, on va continuer la deuxième partie du premier cours de les lois de Newton. D'abord, la partie, يعني نشوفوا فيه أي حاجة يعني عندها relation مع les vecteurs. كاين عندنا 3 vecteurs, vecteur de position, vecteur de vitesse ou vecteur d'accélération. Alors, les vecteurs, les 3, position, vitesse et d'accélération. غنشوفوا généralement يعني اش نقول في لي 3 روبير كاين روبير اني ديمونسيونيل ولا كنقولوا مونو ديمونسيونيل روبير بي ديمونسيونيل ياك ça veut dire un plan et روبير تري ديمونسيونيل اللي هو l'espace شافقين. الوغ غنديطاي كل واحد بوحدو ابخي غنخدمو على واحد فيهم. الوغ غندويو على الفيكتور دو بوزيسيون ياك le vecteur de position. Alors, نشوفو هنا partie هنا une autre partie. C'est bon. Alors نشوفو mouvement rectiligne. باش تكون عندنا un mouvement rectiligne. يعني كيكون عندنا un seul axe. Voilà. OX. L'axe OX ديما كتكون عنده ياك واحد فيكتور يونيتير كنسميوها اي. اش كنسميو هادي فيكتور يونيتير كنقولو متجاوي حيدية. الوغ فيكتور يونيتير دونك الى خدينا ان بوين نامبورت كيل بوين نسميوه هنا ان بوين ام ياك. الوغ الفيكتور دو بوزيسيون او ام كنقصدو الفيكتور او ام يعني هي اش كتعطيك لو سونس ديال هاد الفيكتور من او لام اي كتعني لك حتى الفارياسيون ديال لا ديستونس اونتر اش لو بوين ام اي لوريجين. متفقين؟ سورتو الا كان هاد البوين ام موبيل يعني توجور كتكون فاري بارابور لوريجين يعني ديما كتبقى هاد الفيكتور كتعطيني ايدي الفارياسيون ديال ام بارابور لوريجين. الوغ هاد البوين ام شنو عندها واحد لابسيس اكس. متفقين؟ يعني هاد او ام هي لابسيس اكس بارابور اش فيكتور يونيتير اي. متفقين؟ يعني الموفمون كاينه سوغ ان سول اكس اللي هو اكس. متفقين؟ يعني كتكون الموفمون هادي كنقولو موفمون مونو ديمونسيونيل ولا اني ديمونسيونيل او دير دغوات. متفقين؟ ولا كنقولو موفمون ريكتيلي. نشوفو موفمون بلان bien sur un plan. بلان شحال عنده من اكس؟ كاين 2 اكس ناخدو واحد او اكس و ان اوتر اكس او y. chaque axe se caractérise par واحد الفيكتور كنسميوه فيكتور يونيتير. توجور x كتكون مع i ياك و y مع j. ناخدو واحد لو بوين في لو بلان او اكس y ياك و بيان هذا نقدرو نقولو غوبير او اي جي. متفقين؟ وهذا نقدر نقول غوبير او اي. متفقين؟ هذا فيه او اي جي هذا لوريجين وهادو 2 اكس هذا اوريجين واحد مع اكس واحد. الوغ هاد البوين ندير لها البروجيكسيون سور اكس غنلقاو تشيت اكس ولا درنا بروجيكسيون سور لاكس او y غنلقاو تشيت y. يعني الا بغينا
le vecteur de position OM اشنو عندها يعني les coordonnées ديالها هي x par rapport h i plus وعندها y par rapport h g y par rapport g صافي بقات لينا mouvement dans un espace. Voilà, espace qui conifie 3 axes x, y et z. Voilà, c'est toujours l'origine. متفقين؟ باردون هذا جا شوية ميل. الوغ ياك قلنا ديما x كتكون معاه i و y معها g و z كتزاد معها واحد الفيكتور اخرى كنسميوها k. يعني الا خدينا بوان m هنا، هاد البوان m راه عندها واحد لالتيتود مع z نسميوها بتي z، ولا بغيناها نعرفو لي كوردوني ديالها بارابور x كندير لها البروجيكسيون ديالها سور البلان x y. يعني هنا عندها واحد بتيت y وهنا شنو عندها واحد بتيت x. alors vecteur de position OM est égal h يعني ديما اش قلنا عندها واحد بتيت x بارابور لاكس OX يعني x i plus h y مع من suivant petit y suivant l'axe OY يعني suivant vecteur unitaire G plus petit z suivant h suivant k. هاي z suivant OZ و OZ شكون هو اللي كي كاركتيريزي OZ هو k. هادي سي vecteur unitaire OM dans un espace. يعني هنا فاش كتكون موفمون ريكتيلين كيكون لي كوردوني كاين عندنا غير واحد ياك. هنا موفمون بلون كيكونوا دو كوردوني اسباس 3 كوردوني يعني 3 زاكس. هنا دو كوردوني 2 زاكس، هنا واحد يعني اكس واحد. متفقين؟ هادي سي بور لو فيكتور دو بوزيسيون. الوغ شنو هي الريلاسيون اونتر الفيكتور دو بوزيسيون و الفيكتور فيتاس؟ متفقين؟ الوغ غنشوفوها في لا سويتش ان شاء الله، خليكم معايا. الوغ قلنا نشوفو الفيكتور دو فيتاس ياك. فاجي ça veut dire يعني لا فيتاس ديال لو بوين دينيرسي. يعني باش كنيتوديه لوبجي كامل كنمشي احسن بوين كنيتوديه هي لو سونتر دينيرسي ديالو. الوغ شنو هي الريلاسيون اونتر في جي اي لو فيكتور دو بوزيسيون ياك اللي شفنا ديجا اللي هي هادي او ام. قلنا شفناها في موفمون ريكتيلين، موفمون سيغ ان بلون، موفمون dans un espace ياك. شنو هي الريلاسيون اونتر في le vecteur de position vecteur de vitesse. alors باش نكملو هنا في جي ياك لا فيتاس شنو قلنا هنا فاش دوينا على البوان ان. قلنا ديما هاد البوان حنا ملي كنيتيديو حيت الميكانيك شنو هي لا ميكانيك هي سيونس ياك. شنو واحد لا سيونس كي في اش ليتيد دي موفمون لي موفمون دي زوبجي. يعني هاد لي بوين ام راه كاملين كيكونوا اون موفمون بارابور او. الوغ ملي كيكون اون موفمون سا ودير كاينه فارياسيون دو ديستانس بارابور واحد ياك بارابور لو طون. الوغ هاديك الفارياسيون بارابور ديال لا ديستانس بارابور لو طون اشنو il va créer اش لا فيتاس. متفقين؟ يعني اش تكون هي الديريف ديال او ام بارابور لو طون. هادي هي في. متفقين؟ غناخدوها اون جينيرال هي الديريفي بارابور تي ديال من او ام. غناخدو حنا ليسباس حيت هو اللي فيه 3 فيكتور، وحنا راه في سيرتو في هاد البروميي كور يعني في الدوزيام في التروازيام يعني
جينيرالمون في الميكانيك هاد سميتو كاع اللي عندنا، هاد لي كور كاملين اللي عندنا في هاد لابارتي د الميكانيك راه ما كنوصلوش تخوا زاكس، حنا عندنا غير فاهم ان او بيان دو زاكس. حنا غادي نخدمو على هاد لي نسيبليو هاد لي تخوا زاكس اون جينيرال. مي فاش غادي نبداو نديرو ليتيد دو كا غادي نبداو نشوفو سوا دو زاكس سوا ان اكس. متفقين؟ دونك هنا اشنو غادي تكون عندنا؟ قلنا هي اكس اي بلس y جي بلس زد كا. متفقين؟ هاد او ام ها هي شنو قلنا؟ ها هي اكس اي بلس y جي بلس زد كا. سي بون؟ فوالا ندخلو الديريفي عندنا لا سون. الوغ تقدر تدخل على الديريفي على فوا، يعني الديريفي ديال اكس بارابور دي تي اي بلس الديريفي ديال y بارابور دي تي جي بلس الديريفي دو زد بارابور كا دي زد بارابور دي تي فوا كا. هادي سي في جي. متفقين؟ الوغ تري بيان. الوغ شوف معايا هنا تعرف هاد دي اكس بارابور دي تي راه هي في، يعني الفارياسيون ديال اكس بارابور لو طون، يعني راه هي لا فيتيس سولون لاكس او اكس. متفقين؟ زيد هنا عاوتاني عندنا دي اكغيك بارابور لو طون، يعني الفارياسيون ديال بوان سولون لاكس او اكغيك. شناهي هي لا فيتيس فين في لاكس اكغيك سويفون جي بلس عاوتاني حتى هادي اش غتكون هي لا فيتيس فاش في لاكس او زد كا. هادي سي في جي، يعني لا فيتيس اون جينيرال راه هي في اكس اي بلس في y جي بلس في زد كا. هادي الفيكتور د فيتيس. الا بغينا الموديل ياك دو لا فيتيس، مي افون موديل غادي نعاود ياك شنو قلنا في اكس باش تبقاو عاقلينها. شنو قلنا في اكس هي دي دو اكس سور دي تي. متفقين؟ وشنو قلنا في اكريك؟ شنو هي في اكريك؟ هي دي دو اكريك سور دي تي. شنو هي في زد؟ هي دي دو زد سور دي تي. يعني امتى كتكون عندي لا فيتيس سور لاكس اكس؟ فاش كتكون عندي موفمون سور لاكس او اكس. امتى كتكون الفيتيس في لاكس او y؟ فاش كتكون موفمون سور لاكس او y. اي كون لا فيتيس كتكون سور لاكس زد فاش كتكون موفمون سور لاكس او زد. متفقين؟ و بارفوا مكنديروش لا ديريفي بارابور لو طون، كتشوفو اكس بوان. لو بوان كتعني هي ديريفي واحد. متفقين؟ اكس بوان سا دير دي دو اكس دي دو اكس بارابور لو طون ياك، و دي دو y بارابور لو طون راه هي y بوان، و دي دو زد سور تي تي راه هي زد بوان. متفقين؟ يعني الا شفتو بوان عرفو راه الديريفي الاول. سي بون؟ الوغ غنشوفو موديل دو لا فيتيس. في فاش غادي نبغي الموديل ياك راه هو الغاسين كاري ديال في اكس كاري بلس في y كاري بلس في زد كاري. حيت هنا كانت عندك الفيكتور فيتاس هي في اكس اي بلس في y اي بلس في زد كا، يعني فاش كنبغيو في كنحيدو لي فيكتور وكنديرو كلشي او كاري. بحال قبيله اش كانت عندنا هادي، وغنديرها في واحد الورقه باش ياك كنا قلنا ار ياك في لا بروميير بارتي هي ار ان بلس اف. الوغ l'intensité ديال R ou bien المود ديال R هي الغاسين ديال Rn كاري بلس F كاري. هنا تزادنا ان اوتر فيكتور، هنا تزادنا I غادي نزيدو U كاري. متفقين؟ باغ اكزومبل حتى هنا يعني شحال عندك من الفيكتور في X في Y في Z. الوغ هنا عندك هادو هما لي كوردوني ديال الفيكتور فيتاس. الوغ غادي تولي في X كاري بلس في Y كاري بلس في Z كاري. سي بون؟ الوغ
on passe le vecteur d'accélération. ياك vecteur d'accélération. bien كنقولوا اج. alors شنو هي l'accélération؟ هنا ملي كنقول لا فيتاس هي الفارياسيون دو بوزيسيون بارابور لو طون. شنو هي l'accélération؟ l'accélération هي الفارياسيون دو فيتاس بارابور لو طون. متفقين؟ حنا قلنا في الدارجه ديالنا كنقولوا كسيري. كيفاش كسيري؟ هي زيد في السرعه. ياك راه هي كاينه كسيري وكاينه نقص من الكسيراتور. كيفاش؟ هي زيد في السرعه ولا نقص من السرعه. متفقين؟ كيفاش؟ باغ اكزومبل الا خدينا اشاك مثلا اشاك سكوند كتزاد واحد 2 كيلومتر بار اور، يعني شاك سكوند الاولى تزادت جوج، شاك دوزيام سكوند زادت جوج اخرى شحال ولات 4، تروازيام سكوند زادت جوج اخرى 6، كاتريام سكوند ولات 8، سانكيام ولات. يعني هذه هي لاكسيليراسيون، شاك سكوند كتزاد 2 كيلومتر. واش متفقين ولا لا؟ الوغ هنا هذه هي اللي كنقصدو بها حنا لاكسيليراسيون، هي سوا لوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون في لا فيتاس، حيت تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. متفقين؟ نشوفها في لا سويت. الوغ اش قلنا؟ لاكسيليراسيون ou bien le vecteur d'accélération هي dérivé du vecteur vitesse par rapport au temps. متفقين؟ alors AG هي دي سور دي تي. قلنا الديريف ديال الفيكتور فيتاس. وشنو كانت عندنا الفيكتور فيتاس؟ هي هادي، هي في اكس اي بلس في ايكغيك جي بلس في زد كا. سي بون؟ alors حتى هادي تدخل على الديريفي اش تولي؟ دي في اكس سور دي تي سولون لاكس جي بلس دي في ايكغيك sur dt selon g plus dvz sur dt selon l'axe OZ. متفقين ولا لا؟ الوغ دونك خصني نعرف هادي شناهي وهادي شناهي وهادي شناهي. الوغ فيكتور اكسيليراسيون ا جي اش تكون؟ دي في اكس سور دي تي راه هي لاكسيليراسيون بارابور لاكس اكس suivant le vecteur unitaire i plus dvy sur dt راه هي l'accélération في l'axe y g plus l'accélération sur l'axe oz suivant k. c'est bon؟ alors شنو قلنا؟ شنو هي ax؟ شنو هي ax؟ هي dvx sur dt. متفقين؟ شنو قلنا؟ ax هي دي في اكس سور دي تي. وشنو هي في اكس؟ هاي في اكس هي دي اكس سور دي تي. الوغ شوف، يعني شوف هاي ندير هنا قلنا دي سور دي تي ديال في اكس، و في اكس حتى هي دي اكس سور دي تي. هاي نكتبها هنا باش تولي في اكس هي دي اكس سور دي تي. الوغ شوف هنا اش ولات؟ دي ديريفي دو ديريفي صافي دير ديريفي سكوند، يعني هي دي كاري دو اكس سور دي تي فوا دي تي هي دي تي كاري. متفقين؟ وهادي سي اكس دو بوان، يعني فاش كتولي عندي ديريفي او كاري فاش كتولي دو بوان، يعني دو بوان كتعني ديريفي سكوند. هنا اي يكريك هي قلنا تي في يكريك سور تي تي. لاكسيليراسيون اي يكريك سي ديريفي دو في يكريك بارابور لو طون، ياك؟ اي هاي ديريفي سور دي تي. اي في يكريك هي دي دو دي y sur dt، يعني اش تولي؟ ديريفي دو ديريفي سي ديريفي سكوند دو y sur dt كاري، واللي هي قلنا ديريفي سكوند شنو هو دو بوان، تولي هي y دو بوان. ازد شنو هي ازد؟ هي دي في زد سور dt، ياك؟ الا بغيت نحيد ديريفي وبغيت نديرها بوان، شحال من بوان خصني نقدر ندير هنا؟ ياك؟ ان سول بوان، حيت عندي ياك لا بروميير ديريفي، يعني نقدر نديرها في زد بوان، ياك؟ و او ميم طون قلنا في زد سي دي دو زد، يعني هي دي سكوند دو زد سور تي تي كاري اللي هي زد دو بوان. سي بون؟
alors module de l'accélération. A. Alors là بغينا الموديل بحال هادي. alors il y a le racine carré de h بحال comme la vitesse. شافقين alors كنحيدو les vecteurs اش تولي عندنا c'est l'accélération sur OX carré plus l'accélération sur l'axe OY carré plus l'accélération sur l'axe OZ carré. هذه قلت لك en général, mais احنا souvent on utilise soit deux axes soit un seul axe. C'est bon? Alors on va prendre un exemple. alors هنا غادي ندير بوست نكتب ليكزامبل باش ما يطولش عليكم الفيديو. صافي اون تريطيو ابري. c'est bon. alors voici l'application. alors هذه غير باش يعني نحطوا لي بوين sur les i. alors هنا on considère un point M, leurs coordonnées dans un repère 100 OM de t carré i plus 3t plus 5. alors هنا شنو تقدر تكونستروي كوم ايدي ياك. alors شوف عندك هنا اي جي. alors اي جي شحال من اكس غادي يكون عندك اي يعني اي هذه فيكتور يونيتير ياك كاركتيريزون اش لاكس او اي، و جي حتى هي واحد الفيكتور كي سو كاركتيريز اش لاكس او يغريك. يعني او زد شحال؟ حيت ما عندكش كا صافي ما عندكش او زد، يعني هنا يلا عندك الموفمون سوغ ان بلون، ما عندكش سيغ 3 لاكس ياك كنا قلناها هنا. فوالا عندك اي و جي صافي دير شنو عندك موفمون سوغ ان بلون، ما عندكش هادي وما عندكش هادي. سي بون نرجعو. alors قالك OM il y a 2t carré i plus 3t plus 5g. شافقين؟ alors la première question elle a demandé de déterminer la distance OM. la distance OM ça veut dire le module du vecteur unitaire OM à l'instant t égale à 0. et elle a aussi demandé de déterminer l'expression du vecteur de vitesse et le calcul de leur module à bien sûr à t égale à 0. Et finalement la détermination de l'expression du vecteur d'accélération et le calcul de module ديالها. c'est bon. يعني شنو نديرو la solution de l'application. c'est bon. alors نخلي هذه قدامنا باش نبقاو خدامين. نديرو بحال هكا باش تبقى حدانا وحنا خدامين بها. فوالا alors نبداو. قلنا شنو عندنا؟ فوالا هاهي او ام نكتبوها 2t carré i plus h 3t plus 5 le tout fois g. 1 شنو بغا la distance OM. OM ça veut dire شنو هو الموديل ديال الفيكتور يونيتير OM. شافقين؟ alors كنشوف لي كوردوني، يعني هي الغاسين ديال لي كوردوني. شكون هما الكوردوني؟ كنحيد هاد لي فيكتور يونيتير، يعني هي دو تي كاري هادي لو تو او كاري بلوس 3 تي بلوس 5 حتى هي لو تو او كاري. متفقين؟ كشت لي كوردوني كنرفعوهم كنديرهم على بويسونس 2 مي قالك ا تي ايكال 0 باش كنحيدو هاد. الوغ او ام غنشوفها في تي ايكال 0 اون فا رومبلاسي تي ب 0، يعني 2 fois 0 carré هادي مشات، وهنا اش تولي 3 fois 0 plus 5 هنا حتى هي لو تو او كاري.
يعني اش تولي عندنا هادي مشات 0 بلس 3 في 0 0 بقات عندنا 5 كاري يعني او ام شحال غنلقاوها سي 5 وهنا لا ديستانس او ام يعني l'unité ديال لا ديستانس سي توجور متر سي بون alors on va passer la deuxième question. Détermine l'expression du vecteur vitesse à bras, l'expression VG, des vecteurs de vitesse VG. Alors, منين نجيبو هاد l'expression de la vecteur c'est عندنا اش هنا في الديبي l'expression ديال الفيكتور unitaire. شنو هي la relation entre le vecteur vitesse et le vecteur de position c'est vecteur vitesse égale هي الديريف ديال الفيكتور de position par rapport le temps. متفقين؟ يعني ها الديريفي بارابور لو طون ديال او ام او ام شناهي سي 2 تي كاري اي بلس 3 تي بلس 5 ياك جي. دونك اون فا فيغ لا ديريفي يعني 2 كونستانت ياك ديريفي دو تي كاري تي بيان سور هي الفاريابل يعني اش يولي عندنا 2 تي ياك سويفون اي بلس 3 تي تي هي الفاريابل ديريف ديالها سي 1 تبقى لينا 3 و ديريف دو 5 سي 0 ياك اي لو تو فوا جي. alors 2 fois 2 c'est 4 4 ti plus 3g هادي سي vg ياك هذا اشنو l'expression ديال vg vecteur de vitesse et il a demandé aussi de calculer leur module à t égale à 0 صافي. دونك اش مشى دير الموديل موديل دو vg يعني فاش كنقولوا الموديل يعني هو هذا يعني هي هذه vg كنحيدوا الفيكتور يعني هو الغاسين كاري ديالاش ديال لي كوردوني قلنا لي كوردوني كنحيدوا لي فيكتور يعني اش تولي 4 تي كاري بلس 3 كاري مي قالك ا تي ايغال 0 ا تي ايغال 0 صافي دير vg ياك شنو نرومبلاسيو تي ب 0 تولي 4 في 0 لو تو كاري بيان سور هادي مشات تولي عندنا 3 carré. Donc 4 في 0 مشات شاش ولي عندنا سي 0 plus 3 carré alors c'est 3 متفقين. VG c'est 3 3h l'unité ديال l'axel ديال la vitesse c'est mètre par seconde ou bien mètre par seconde moins 1. C'est bon. Alors la troisième question, détermination de l'expression de vecteur d'accélération. Alors AG, on sait que AG c'est dérivé de VG par rapport au temps. Yeah. Alors c'est dérivé par rapport au temps de VG. Je n'ai l'expression de VG. C'est 4TI plus 3G. Après, c'est bon. Alors 4T, dérivé de T c'est 1. Je prends les 4 fois G. Ou dérivé de 3 c'est 0, 0 fois G. 0G. La dernière c'est AG. Alors AG, alors c'est 4G. De l'expression de le vecteur d'accélération. بقاش عندنا موديول AG. قلنا الموديل هو هذا ou bien كنكتبوها بحال هي الغاسين ديال لي كوردوني. شكل الكوردوني هنا هي 4 كاري. alors AG c'est 4 و l'unité ديال l'accélération mètre par seconde carré. C'est bon. alors c'est bon حنا سالينا هاد الباراغراف. alors كنتمنى تكون هادشي اللي تكلمنا عليه ياك en bref c'est يعني واضح مزيان. alors comme toujours الا كان عندكم كانوا دي كيسيون سواء تخليهم ليا في دي كومونتير ولا تواصلوا معايا بار واتساب ياك اون ديتايي الا مازال كانت شي حاجه اخرى لو ماكسيموم بوسيبل. allez bon courage وان شاء الله ا bientôt. الله يعاونكم.